اغلى مكياج في العالم. شركة لوي فيتون طلعوا في مكياج جديد اللي هو مكياج كثير غالي، بس هالمرة مش راح نجرب اذا بيستاهل ولا لا، لانه فيش ولا اي مكياج في العالم بيستاهل هيك سعر. رح نبلش في ال eyeshadow palette. هاي تقريبا 1000 شيكل. هاي العلبة الصغيرة تقريبا 800 وإشي، تقريبا 1000 شيكل. هيك العلبة بتيجي. اول اشي من ناحية luxury، هن ال luxury على الاخر. please اوعكم تشتروا هيك اشي. اول palette الالوان فيها هيك، الثانية الوانها ناعمة مثل هيك. يعني هذول الثنتين تقريبا 1700. كثير ثقال، كل واحدة نص كيلو يمكن. جبت فراشي العيون، تيجي العلبة هيك. الفرشاية الواحدة 400 تقريبا. رح نجرب ال eyeshadow، مش كثير سهلين للدمج، لمع كثير خفيف في الأصابع، كثير خفيف. هاي الفرشاية wow، بس اكيد بتستاهلش 400 شيكل. جبت ثلاث حمرات من كل نوع واحد. بتعرفوا قديش الحمرة؟ 160 دولار، يعني اكثر من 500 شيكل. مثل ما حكيت العلب كثير ثقيلة. اول واحد هذا ال matte كثير حلو، بسوى 500 شيكل؟ اكيد لا. طبعا العلب فخمة مثل ما حكيت. ليكو هذا محلى. نجرب ال lip balm فوقه. اوعكم تشتروه حتى انه بعطوش لمعة. اخير بيجي ساتن كمان nude، هذا بسطل، وهذا هو صراحة ولا بأي شكل بسوى السعر، بس كنت لازم أجرب لكم. Love you، bye.